عليش كسرت راسي منك بويا. انا اتذكر كل يوم تعبت بيه على مودنا يا ابويا. وياك يا ابويا. شقد شلت على ظهرك احمال، اشتغلت بالعمالة وجريت عرباين. ولك ابويا ما خليت شي، ما خليت. اريدك افرق عود زوجك، افرح بيك ابويا. ابويا ما احكي ما جازيك يا ابويا. ابويا ويا كل شي اشتغلت من وراكم، كبرتكم وتالي تروح مني. مو قد باكر انزل يا ابويا، ليش غنت بي يا ابويا؟ ولك كسر الظهر يا ابني. ابويا راسك مرفوع وظهرك مرفوع يا ابويا. ابراهيم يسأل عليك. اريدك تسلم لي على ابراهيم بويا، ابراهيم السعدي، خو ما قاطع وياكم يا ابويا. ولك يا ابويا يخابرني من 5 ايام 6. ولهدوم اقلام النفس هدوم يا ابني. ولك يمر علي بالعيد يقول لي رايح للنجف سلمنا على سعد ابويا، ويروح لك 24 ساعة للنجف ابويا. اليوم يمك يا سعد ابويا. الحمد لله والشكر على اخوتي شلونهم بويا؟ ولك بالضيم يا ابويا، بالضيم اخوتك ابويا، اخوتك بالضيم. هذا علوك ما يرضى يعرس من وراك، يقول شلون اخوي دفنته. ماكو ضيم بويا، اذا على فراقي انا بخير وسعاده يا ابويا. انكسر واسهم والله، انكسر واسهم، وخواتك هاي انكسر واسها، حتى تركت الدراسه من وراك. تقول سمعت بيها تركت الدراسه وهي بالسادس يا ابويا، ليش؟ تبلغها ترجع للدراسه. وصارت عندها 2 جال يا ابويا، واخذهم يقولوا نريد نشوف خالص عاد يا ابويا. انا بقد ما مشتاق لكم يا ابويا، مشتاق اخدم بالمواكب. ولك يا ريت ابويا تبين علي يا ابويا، ولو بالعلم ايش فيك ابويا. ولك اسال علينا يا ابويا غايب. ابويا تتذكر من حركت هدومي حتى ما اروح؟ يا ابويا. صدقني يا ابويا لمن اتداينت فلوس واشتريت ملابس جديدة ورحت، حسيت بعينك فخر وعز. اريدك تبقى دومك فخور بي. رفعت راسي بعد ابوك، الجيران كلها تقول والله غير، والله غاش ولد غايب. ولك زرعت بقلبهم طيب ورعت ابويا، وفلوس ايش قد جتني، انت مداين الواجب وما تقول لي. هذا كلها تطلبها ورقة، وهاي 500 وهاي 200، وكلها ضيعت بثوابك يا ابويا. يا انت حتى روحك تطيها، وقلت لك دير بالك على نفسك ليش؟